الطيار أن بعض الناس يقول لولا الطيار لسقطت الطائرة. أم بي كشريك دا توج شريك توج أو تها دوجي جيرت ها بسنج أدمين نبأك بوجن هاتي بركات جيجن هانيت لهاي. لولا فلان لا هلكت أنا وأولادي مات مثلا. نعم بسنج بسنج كمين بكل منانيتي خنيم نكون ربع خنيم بركات جي وينه من خان. هذا الشرك الأصل أن يقول لولا الله وحده. هذا أكمل شيء، هذا أعلى المراتب. أو يقول لولا الله ثم فلان. رك جن عن جي بانها برسن بكمين الله بنتاب مكمين بقولتي. الآن عندما تنزل الطائرة أكثر الناس يصفر يصفق. أدوشنا داي نبيني بسن تي جون ها بان چوه چوه دال داي منو في چران برقاتي نوم خنيته داي. الأصل أنهم يقولوا يحمد الله سبحانه وتعالى كا بطه بط جيجين ترو تاي دن كن تو جمبوه الله سبحانه وتعالى ولا يصنع هذه الأشياء جمن كو تفر برقاتي ملاي.